الورد، مساؤكم وطن. يعني اليوم أتيت للاستطلاع على هذا المنتدى. ألف مبروك هذا الإنجاز الجميل، وطبعا كل شيء مرتجل، يعني آمل أن تقبلوني كما أنا. عبور إلى وطن الحب، لحلم الغريب أكسر أحجار صمتي وأطلق طير اللهب، وما لي أنا غير قلب وحيد وغير اختصار الورود الأماني ببعض التعب. سأعبر حسن الشفيفة، إلى ضفة الورد وأقرأ سر الخراب على جمرة تشعل الآن أرضي وتقرأني مثل تاريخ أرض العرب. أيا وطنا، كيف أعبر منك إليك احتراقا لأقرأ ما سجلته الصحائف يوما بماء الذهب، ولكنني أقرأ الآن جرح الغضب، وأعبر وحدي إلى ضفة القلب طيفا أراني صباحا نما واغترب. أراني بعيني روحي بدمعة أمي قصيدة حب وطيرا أليفا مضى واقترب. متشردة، دعني أتشرد في غابة أوراقك، دعني أستمطر عشقا من سيل ضيائك، دعني أثمل شوقا بقصيدة أشواقك، دعني أفتح أبوابا للريح لألمس غيم سمائك، دعني أمطر كالوطن الثائر في أرجائك، دعني أتوسد فيك ربيعا لكن لا تحرقني من وهج لقائك. هل تريدون المزيد؟ هل لدي وقت؟ سأختار قصيدة قصيرة إذن، أو مقطع من قصيدة. سأقرأ المقطع الأول من قصيدة قبل الخراب الأخير. القصيدة الأولى منها: صراخ على امتداد جرح. من يصحو قبل خرابي كي يوقف سيلا من رعب وظلام؟ من يهزم في رمادا يتفجر في أروقة الروح ويوقظ أفراسا تصهل في العتم وتبحث عن أمن وسلام؟ من يشحن روحي مطرا، من يشحن روحي مطرا لأقاوم هذه الصحراء وأهطل في أرض الشام، وأباركها وتباركني كالطفل الطالع من ينبوع الأحلام. أشهد يا وطني أن لا وطنا لي إلا أنت، أشهد أن لا قلبا لي غيرك أنت، أشهد أن الساعة في هذه الأرض المشنوقة خرساء وتدور عقاربها في طرقات المدن المحمومة بالحرب الهوجاء. شكراً.